Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va voir ce qu'on appelle les curseurs. Alors, les curseurs. Alors, je nomme les curseurs. Alors, les curseurs, c'est un objet base de données. بحال كاع les objets اللي كنعرفوا. C'est un objet qui permet d'exécuter un traitement. بحال مثلا عندي واحد لا روكيت ولا شي حاجه دونك هو هذا الكورسور هذا غادي يساعدني بحال دوك لي فاريابل ميموار اللي كنا كنشوفوا. الوغ غير هو غادي يسجل مثلا ولا غادي يسوفغاردي الريزولتا ديال واحد المجموعه ديال لي زونغيسترمون ريزولتا دون كوموند سيليكت بحال مثلا نقول لي انا سيليكت ايطوال فروم اكسترا ديك لا ريزولتا كامله نقدر نسجلها بحال نسجلها في اون فاريابل هو نسجلها في هذا لوبجي هذا وغادي نحاول نستعمل هذا لوبجي بحال اللي عندي طابل ولا بحال اللي عندي اي زعما ان انسومبل دو طابل ولا اون في ولا شي حاجه بحال هكا بحال هاد لي زوبجي باز دوني مزيان دونك نعاودو لا ديفينيسيون رابيدمون قلنا ان كورسور alors un curseur est un objet qui nous permet c'est un objet qui nous permet d'exécuter alors exécuter un traitement. Très bien. C'est un objet qui permet d'exécuter un traitement sur un ensemble d'enregistrements. Sur un ensemble d'enregistrements. Très bien. Donc, il y a la définition des curseurs. Alors, on a la commande de select étoile from client. Alors, select étoile from client. Alors, نexécuter هاد لا روكيت غير باش يبان لكم حنا غادي نستعملوا هاد الريزولتا ديال هاد لا روكيت هادي كيف ما كتشوفوا معايا دونك عندي مجموعه ديال لي زونغيسترمون الوغ دابا غنحاول نكري دابا ان كورسور وهذاك لو كورسور غنسجل فيه مثلا هاد لي دو كولون مثلا الاي دي كليون اي لو نون ونحاولوا نديروا لافيش هذا كوم بروميير اكزومبل اوكي الوغ دونك اول حاجه خص لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي غادي نعمر فيهم انا الريزولتا ديال هاد لا روكيت مثلا الاي دي كليون اي لو نون اذا هنا غندير ديكلار ارobasque اي دي هادي لا بروميير فاريابل ديالي نديكلاريها انتيجر ونديكلاري اون دوزيام فاريابل نسميها نون ونديكلاريها varchar 50 مثلا دونك هادو هما لي دو فاريابل اللي غنستعمل في هاد ليكزومبل ديالي alors غادي نبداو بالديكلاراسيون ديال الكورسور alors ملي كنجيو نبداو دونك اول حاجه déclaration de mon curseur alors donc كي غنديرو الديكلاراسيون ديال الكورسور دونك كنكتبو déclare بحال ديكلاراسيون ديال الفاريابل كنعطي لو نون ديال لو كورسور مثلا غنسميه هنايا مون كورسور بحال هاد الشكل هذا وضروري كنزيدو معاه لا كوموند كورسور حطو معايا فور كورسور فور هاد كورسور فور شنو هي هاد الكورسور هذا باش غادي نشارجيه زعما الوغ غنقول له هنايا سيليكت اي دي كليون فيرغول لو نون فروم كليون دونك هذا هو الكورسور ديالي دونك حنا شنو دابا الديكلاراسيون كنديرو ديكلار لو مو كلي ديكلار بحال ديكلاراسيون ديال الفاريابل كنعطيو ان نون لو كورسور ديالنا ضروري كنزيد هاد لي دو انستركسيون كورسور فور لاحظوا معايا كورسور افيك او ار لا فان ماشي اون فرونسي اون انجلي كديرو كورسور فور وكتبعوها بلا روكيت اس كيو ال اللي غتكون هو لو كورسور ديالكم مثلا الكورسور ديالي دابا غيكون فيه كاع لي زونغيسترمون اللي فيهم اي دي كليون اي لو نون ديال لو كليون ديالي مزيان الوغ من بعد ما كنديرو الديكلاراسيون خاصني لوفيرتور دو مون كورسور الوغ هنا غنقول له اوفرير مون كورسور الوغ بطبيعه الحال باش نفتحوا الكورسور ديالنا لا كوموند هي اوبن وكندير لو نون ديال لو كورسور ديالي اوبن مون كورسور خاصني نفتح لو كورسور ديالي الوغ من بعد ما كنفتح لو كورسور ديالي
كاينه واحد لا كوموند هي اللي زعما il permet de d'extraire donc les résultats ديال ديك لا كوموند. هاد لا كوموند select id client non from client. اوكي دونك انا الكورسور ديالي دابا كيف ما قلت راه بحال اللي فيه هاد لي دو كولون اللي كنشوف هنايا. اوكي الوغ باش نقول ليه دابا يا سير جيب ليا مثلا لي كليون ديالي اللي كاين في هاد الكورسور. الوغ شنو غنديرو هنايا؟ كنديرو فيتش الوغ فيتش mon curseur. Fitch mon curseur. Alors, cette fiche هادي قلنا il permet d'extraire. Alors, permet d'extraire. Pardon. Alors, permet d'extraire une ligne du curseur. اللي سمينا حنايا mon curseur. كنديرو فيتش مون كورسور. ولكن دابا هاد فيتش دابا مون كورسور فيه جوج ديال لي كولون ياك، فيه الاي دي كليون اي لو نون. اذا دابا خصني نصاوب فين غيعمر ليا هادوك لي زانفورماسيون اللي غادي نجيب. دونك نقول له انتو لي فاريابل كو جي ديكلاري ارobasك اي دي كليون وندير فيرغول مثلا ارobasك نو. الوغ دابا غنحتاج لا بوكل. الوغ باش نحتاج لا بوكل كاينه واحد لا كوموند تري انتريسونت. الوغ لاحظوا معايا سيلو بلي غنقول له وايل وهنا كنديرو ارobasك وكاينه فيتش ستاتيو. هي هاد فيتش ستاتيو نقول له ايكال زيرو بيجين اند. واه هاد فيتش ستاتيو شنو الدور ديالها؟ هاد فيش ستاتيو بطبيعه الحال كيقول لي واش لقى شي حاجه ديك لا كوموند فيتش. سادير هاد لا كوموند فيتش اللي درنا هنايا واش كاين ريزولتا ولا ما كاينش ريزولتا. الوغ هاد لا كوموند فيتش كتعطيني 3 ريزولتا سون دي فالور. دونك فيها 3 زيتا. الوغ 3 زيتا دونك اما 0 ولا موان 1 ولا موان 2. كتاخد 3 زيتا. دونك الا كان 0 تنقول بان راه لقى زعما ريزولتا. اوكي زعما فيتش داز بشكل صحيح. رانا ملي كندير فيتش زعما جي بو اكسترير الاي دي كليون لو نون كليون ديال لو بروميير انغيسترمون مثلا. حيت انا درت هنا لا بوكل وايل كيف ما كتشوفوا معايا سيلو بلي درت وايل arobase puis statut égale à 0. Donc تنقول لي ما حدك كتلقى دي زونغيسترمون كمل tant que il y a des enregistrements tant qu'il y a des résultats في لا كوموند فيتش. ولكن اون فوا ما تبقى حتى شي ريزولتا ديك الساعات خصو يخرج. دونك قلنا 0 هي انه تلقى ريزولتا زعما لا كوموند فيتش خدمت زعما كونفينابلمون. عندي لي زوتر مثلا سوا لانستركسيون ا ايشوي ولا دونك ما لقى حتى شي لين. دونك هادشي اش كياخذ ليا موان 1 وتياخذ ليا موان 2. اوكي الوغ دابا اش غنقول ليه دابا هنايا؟ غنقول ليه افيشي ليا لو نون برينون. الوغ برينت مثلا نديرو كوم سا لو كود كليون اي بحال هاد الشكل وندير ابوستروف بلس. الوغ انا غادي نعيط على لا فونكسيون كاست كيف ما شفنا. الوغ نقول هنا arobasك اي دي كليون as varchar. اوكي دونك ها هو لو كود. وعاوتاني نجي هنا وندير لو نون ابوستروف ونجي ننزل هنايا لو نون ديال لو كليون. الوغ لو نون بالنسبه لي ديكلاراسيون راه ديكلاريتو ديجا فارتشار. دونك ما نحتاجش ندير الكاست. دونك انا نقول لي غير arobasك نو بحال هاد الشكل مزيان. الوغ خصني نعرف بان هاد فيتش هاد لا كوموند فيتش يلاه كتجيب ليا ان انغيسترمون على فوا. سيتادير دابا الا بغيت نعاود نقول ليه سير جيب ليا الثاني والثالث انسي دو سويت. دونك خصني ضروري نعاود نكتب ليه فيتش مون كورسور انتو اي دي كليون arobasك اي دي كليون arobasك نو. مزيان très bien. Alors ملي كنساليو دابا هاد l'extraction ديال كاع دي انفورماسيون alors خصني je dois fermer le curseur. donc انا كنديرو fermeture de
mon curseur. Alors, fermeture, بطبيعة الحال هي close. كندير close mon curseur. Mon curseur. Close mon curseur. Alors, من بعد ما كنديروا هاد la fermeture ديال الكورسور ديالها غادي زعما هاد la fonction close il permet la fermeture du curseur وفي نفس الوقت la libération ديال la mémoire. ومن بعد كنزيدو une commande هي deallocate. Alors deallocate. Alors deallocate mon curseur. Mon curseur. Donc كيف ما كنشوفوا هنا deallocate mon curseur c'est bon. Alors هنا ما كيبقاش الكورسور ديالي واخد في la mémoire. Donc هنايا libération. Alors, libération de la mémoire. Libération de la mémoire اللي كان واخد ليا لو كورسور ديالي. très bien. alors نشوفوا دابا هادشي هذا شنو غيعطيني. alors غادي نمشي من هاد البلاصه هادي. alors je sélectionne toutes ces instructions نشوف واش كاين شي erreur. très bien. donc هو عطاني كاع les informations كيف ما كتشوفوا معايا. donc كاع les codes clients كلهم اللي عندي في لا طابل وعطاني كاع les noms ديال les clients اللي انا سجلت في لا طابل client. très bien. alors كيف ما كتشوفوا معايا s'il vous plaît في هاد كيما شفنا في هاد لا فيديو هادي ففريمون شفنا كاع لي زيتاب اللي خصني نحترم باش نكون كنستعمل لي كورسور ديالي. دونك جو دون رونديفو لي فيديو الماجين باش نكملوا هاد لي كور ديالنا في بالنسبه للونغاج ترانزاكت اس كيو ال.